دلوقتي هوريكم على واحدة اتصاحبت عليها من العصر القديم، عمرها 7 سنين، بقت صاحبتي جدا. خلاص، ده عمرها، انما عمرها الحقيقي 65,000 سنة. خلاص، تعالوا اوريكم. ازيك يا كينا؟ اسمها كينا حضرات، اسمها اعرفها على صاحبتي كينا. خلاص، ازيك يا كينا؟ كينا، انت عمرك كام سنة؟ 65. 65,000 سنة. كينا لقوها في اوروبا مدفونة زي ما هي كده، بالحلاوة دي. دي ني اندرتال، مش هومو زابيان، مش يعني ده هي جت، جدودها جم من افريقيا وفضلوا في اوروبا لغايه لما اتغير شكلهم لشكل كينا العسوله اللي انا شايفها دلوقتي. ازيك كينا؟ انت عمرك كام سنه؟ 7 سنين، صح؟ 7 سنين كينا عمرها، بس عمرها العلمي 65,000 سنة. أسيبك بقى دلوقتي وأكمل رحلتي. زي ما أنا قلت لكم إن الإنسان لما طلع من أفريقيا وراح على أوروبا اتغير جسمانيا، اتغير جسمه، اتغير عظمه، بدأ يبقى أقوى، جسمه بدأ يبقى أقوى، شكل الجمجمة بدأت تبقى أكبر عشان تواكب الجو التلج اللي هو عايش فيه والجبال اللي هيمشي فيها. انما لو اتكلمنا على افريقيا ففي سافانا وصحراء والارض مستويه، الجبال قليله شويه ولكن مش زي اوروبا. فجسم الانسان اتغير، فسمي الانسان ده بالني اندرتال. ني اندرتال، اوكي. ده شكل الني اندرتال اللي ورايا دلوقتي، ده شكل الني اندرتال. لون البشره بدا يفتح، لون العين كان ثابت اسود لغايه لما تزاوج مع الهوموزابيان وخلفوا اول كائن اسود بعيون زرقاء. ادوات الصيد بتاعته كانت ادوات صيد بدائيه بالمقارنه بالهوموزابيان. الهوموزابيان بدا يعمل سهام، هو كان بيستخدم الرمح بس. كان ذكائه محدود بسبب السقعه، كل ما الجو يبقى ساقع وكل ما البيئه تبقى قاسيه على الانسان ما بتساعدهوش على التطور. انما كل ما البيئه كانت مريحه للانسان كل ما الانسان تطور اكتر. فزي ما انتم شايفين ان راس الرمح بتاعته من الحجر لما مسك الزلط وبدا يقطع، بخلاف راس الرمح اللي عاملها الهوموزابيان. الهوموزابيان عاملها رفيعه ومشرشره بحيث تخش الجسم ما تطلعش تاني. ده ما وصلش فكره للتطور الهوموزابيان. زي ما انتم شايفين ان الرمح، راس الرمح بتاعته مقوسه بحيث لما تضرب الفريسه تطلع تاني. انما الهوموزابيان تضرب الفريسه تفضل الرمح موجود في الفريسه. طبعا زي ما انتم شايفين ان حجم العظام بتاعته ضخمه العظام بسبب السقعه. زي ما انا قلت لحضراتكم ان من 2 مليون سنه كان حجمنا قصير، وكان برضو في قريبين شويه جسمانيا، قريبين من، يعني جسمنا كان مختلف، مش هقول من القرد ولكن جسمنا كان مختلف. بمعنى لو انت بصيت هنا دلوقتي على المفصل، بتاع الرجلين كان اطول من الجزء العلوي، اطول من الجزء العلوي. خلاص، يعني رجلينا كانت اطول من الجزء العلوي. احنا دلوقتي متساويين، يعني انت لو بصيت لجسمك هنا هتلاقي الجزء اللي هنا متساوي بالجزء اللي تحت. الرجلين اطول شويه ولكن مش طويله زي زمان، زي من 2 مليون سنه. حجم الجمجمه، الحجم بتاع الجمجمه كان صغير. بصوا حجم الجمجمه بتاعه كان صغير. العضلات القفص الصدري كان بارز سنه لبره. الاختلافات طبعا احنا جسمنا تطور مع البيئه ومع التكنولوجيا ومع الحاجات دي كلها. انت بتتكلم في 2 مليون سنه فاتوا، فالشكل اللي كان موجود هو نفس شكل الانسان. الدراع ذات نفسه، دراع الانسان كان طويل شويه، طويل، مع ان حجم الانسان كان صغير ولكن دراع الانسان كان طويل. الرجلين كانت طويله. خلاص، ولو حتى بصيت للسنان هتلاقي بروز للنابين، لان احنا كنا بناكل لحمه وخضار زي ما احنا دلوقتي بناكل لحمه وناكل خضار.
في حاجه تانية، حجم الصوابع. الصوابع بتاعت الايد، الصوابع كانت اطول عشان كنا وقتها لو مشينا على الارض كتير كانت الحيوانات التانية بتفترسنا، فكنا لازم نطلع شجر نستخبى فوق الشجر. حجمنا صغير، كانت صوابعنا طويلة ورجلينا طويلة عشان تساعدنا على التسلق والانتقال من شجرة لشجرة. احنا كنا بننزل على الارض امتى؟ لما في اثناء بحث عن الطعام. بص حضرات، الارض، اللي احنا لما اتكلمنا دلوقتي عن الانسان القديم و2 مليون سنة الارض نفسها كانت متغيرة تماما عن دلوقتي. بمعنى الارض كان في قارات قريبه من بعض، وكان في عصور، عصر الايس ايج والعصور العصر الحجري وعصور كده. فلما انت تنزل حفار دلوقتي بتحفر جوه الارض وتيجي تطلع هتلاقي طبقات الارض مختلفه عن بعضها. يعني هوريكم دلوقتي، بصوا الطبقات دي، طبقات الارض مختلفه عن عصر الثلج. كل بصوا كل شيشت من دول 10,000 سنه. كل عارفين الشجر لما تفتحه من جوه مش بيبقى فيه حلقات بيبين لك عمر الشجره؟ نفس القصه. بصوا 10,000 10,000 10,000 10,000 10,000 10,000 فوق بعض وفوق بعض وفوق بعض، بسبب ضغط الارض بيتكون طبقات مختلفه. عشان كده هتلاقي في الصخور صخره لونها بني، صخره لونها فاتح احمر، وهكذا. طب من ضمن الحيوانات اللي كانت عايشه في عصر الهومو ابيض، احب اقول لك حاجه ضخمه قد كده قد كده، الفيل الماموس. بس هوريكم النهارده بيبي صغنن، بيبي لسه مولود، مات في التلج واتجمد واتحفظ جثته. بصوا حضرات، اللي موجود قدامكم ده بيبي للماموس، الفيل الماموس، الفيل المشعر بتاع زمان قبل في عصور الايس ايج، العصور الجليديه. ده كان شكل الحيوانات اللي الانسان اللي هو جد جد جدي كان بياكلها، وجد جد جدك كان بياكلها. بص كان عامل ازاي. الفيل ده عمره 80,000 سنة. 80,000 سنة. طيب ايه المهارات اللي كان يتميز بيها الانسان القديم؟ اولا صنع الاسلحه، لان من غير سلاح مش هيلاقي ياكل، مش هيلاقي ياكل. إيه، عمل الشبك. طب كان في شغل للستات وشغل للرجاله؟ كان الاتنين واحد. كان لاول مره في التاريخ الراجل والست الاتنين واحد، عدا الست لما تيجي تحمل وتولد بتبقى موجوده وسط القطيع او وسط الجروب بتاع البشر، بيحافظوا عليها عشان البيبي بتاعها. بس على ذلك بتخرج تصطاد، بتعمل ادوات الصيد، بتعمل ادوات الصيد، بتعمل الشبك، وتخش تحارب زيها زي الرجاله. ما كانش في فرق بين الراجل وبين الست، كل واحد. وهنا هوريك طريقه عمل السهام، عمل ادوات الصيد. زي ما حضراتكم شايفين ان الانسان بيجيب الحجر البركاني او الزلط اللي هو زي ده، ويقعد يكسر فيه، يطلع شقف منه. خلاص، يطلع شقف منه. اوكي، ولما يطلع شقف منه الشقف الرفيع ده بيركبه في الخشب وبيبقى سهم يصطاد بيه. العمليه دي كانت بتاخد نص يوم عشان يعمل ادوات صيد واحده، اداه صيد واحده. فكانت الحياه عباره عن صحيان الصبح، ان الواحد يصحى الصبح يبتدي يدور على فطاره، ينزل يسرح في الارض، يجيب فطار، يصطاد حيوانات يعني.
وان كان يرجع يرجع، ما يرجعش ما يرجعش. فكان بيموت منهم اطفال وولاد. عشان كده كان موضوع التكاثر كان مهم جدا، مهم جدا التكاثر وزياده الاولاد في الوقت ده، علشان من غير اولاد مفيش قطيع، وما دام مفيش قطيع مفيش بشر. طيب ايه المهارات اللي كان يتميز بيها الانسان القديم؟ اولا صنع الاسلحه، لان من غير سلاح مش هيلاقي ياكل، مش هيلاقي ياكل. إيه؟ عمل الشبك. طب كان في شغل للستات وشغل للرجاله؟ كان الاتنين واحد. كان لاول مره في تاريخ الراجل والست الاتنين واحد. عدا الست لما تيجي تحمل وتولد بتبقى موجوده وسط القطيع او وسط الجروب بتاع البشر، بيحافظوا عليها عشان البيبي بتاعها. بس عدا ذلك بتخرج تصطاد، بتعمل ادوات الصيد، بتعمل ادوات الصيد، بتعمل الشبك، وتخش تحارب زيها زي الرجاله. ما كانش في فرق بين الراجل وبين الست، كل واحد. وهنا هوريك طريقه تكوين، طريقه عمل السهام، عمل ادوات الصيد. زي ما حضراتكم شايفين ان الانسان بيجيب الحجر، البركاني او الزلط اللي هو زي ده، زي ده، ويقعد يكسر فيه، يطلع يطلع شقف يطلع شقف منه. خلاص، يطلع شقف منه. اوكي. ولما يطلع شقف منه، الشقف الرفيع ده بيركبه في الخشب وبيبقى سهم يصطاد بيه. العمليه دي كانت بتاخد نص يوم عشان يعمل ادوات صيد واحده، اداه صيد واحده. طيب تعالوا نتكلم مع بعض كده، ايه الحاجات اللي الانسان محتاجها علشان يطور نفسه. يعني انت دلوقتي محتاج تتعلم لغه جديده عشان تطور نفسك، تتعلم حاجه جديده، تتعلم شغل جديد عشان تطور نفسك، علشان تتعلم اي حاجه جديده علشان تطور نفسك بيها، صح؟ نفس القصه اللي حضرتك باسلوب التطور اللي انت ماشي بيه النهارده، هو ده الاسلوب التطور اللي تم من 2 مليون سنه فاتت. يعني انت دلوقتي عشان تتطور لازم تعدل ادوات الصيد عشان تصطاد اكتر، عشان تصطاد حيوانات اكبر، عشان تعمل استراتيجيه صيد، واحد يجي من يمين، واحد يجي من الشمال، واحد يجي من ورا، يعمل له عليه كماشه. الاستراتيجيه لغايه النهارده بيستخدموها في الحروب، استراتيجيه الكماشه. طيب تطوير ادوات الصيد، تعالى اوريكم بقى دلوقتي ادوات الصيد كانت بيطوروها ازاي. زي ما قلت لك في الاول، من زمان كان بيعملوها منين؟ من الحجر. وبعديها جاء العصر الايه ده، العصر الحجري. وبعديها جاء العصر الحديدي. بص حضرات، تيجي نتفرج احسن بدل اللكلكه كتيره. جاهزين؟ بص حضرات، دي شايفين ده؟ دي سهام الصيد اللي كانوا بيعملوها من حوالي 300 ألف سنة. 300 ألف سنة بدأ الموضوع يتطور، يبقى فيه شرشرة كده عشان تخش ما يطلعش. بدأ مع الوقت الموضوع يتطور أكتر لغاية لما عملنا مسدس. خلاص. طيب تعالوا أوريكم الشمع، تعالوا أوريكم الشموع. زمان كان الشمع عبارة عن زي ده، بيتجاب من شمع العسل ويسيحوه يعملوا شمع ويحطوا فيه خشب عشان يفضل موجود. دلوقتي الشمع بقى المنظر ده، بلاش دي. زمان ما كانش عندهم بقى ولاعه تولع بيها النار ولا كبريت والكلام ده كله، فكانوا بيعملوا نظريه الاحتكاك بيولد حراره ويحط على الحراره شويه عشب ناشف بحيث ان يطلع نار. تعال افرجكم. شايفين الخشبه دي؟ الخشبه الطويله دي لافف عليها خيط، ويقعد عارف اللي بيلعب ربابه
كان العصايه اللي في النص دي اللي هي اخرها محروق دي، تقعد تحك وتعمل حفره وتولع نار، يقوم يحط عليها شويه عشب، وبعدين النار تتولع. زمان لما كانوا بيعملوا الخيوط كانوا بيجمعوا خيوط الصوف، تمام، الصوف ده، ويقعدوا يلفوه لغايه لما يعملوا خيط. دلوقتي المنظر بقى عامل خيط زي كده، دلوقتي بقى فيه قماش. ادوات الصنفره دي ادوات صنفره اتحولت ليه ورقه صنفره، اتحولت ليه حديد مصنفر. ده اللي كانوا بيطحنوا فيه الفلفل، البهارات، الالوان. شايفين؟ نيجي لموضوع مهم، موضوع الدفن. الانسان بالرغم ان هو ما كانش يعرف ربنا، وما كانش فيه اي نوع من الاديان من 3 مليون سنه فاتت، ما كانش فيه اي نوع من الاديان نهائي، وما كانش فيه طبعا تفكير في الاله والكلام ده كله. بس كان في حاجه، ان الانسان من اول ما اتخلق كان بيهتم بدفن موتاه، وبيدفنهم باسلوب محترم. لما بيدفنوا معاه الوان، بيدفنوا معاه نباتات زي الياسمين وحاجات الحلوه اللي تدي ريحه كويسه. كان بيدفنوا معاه اكل، كان بيدفنوا معاه المتعلقات بتاعته، ما كانش حد يسرقها منه، وكان بيتدفن. جت منين دي بقى؟ الله اعلم. بصوا هوريكم صوره او منظر للدفن. زي ما حضراتكم شايفين ان الانسان زمان كان بيحزن على موتاه زينا زي دلوقتي، وكان بيتدفن في الارض ويحط عليه التراب، ويحطوا معاه زي ما الادوات اللي انا قلت لكم عليها دلوقتي، على امل ان هو يعود مره اخرى. يعني ده كان الامل. واحب اقول لكم حضرات ان الموت زمان كان كتير بسبب إن الاعمار. اولا عمر الانسان القديم كان لو عدى ال 40 سنه ده يعني امه دعياه. انت لو درس واحد حصل له انفكسيون او مشكله، هتموت بسبب مفيش علاج للحراره، مفيش علاج للمضاد حيوي، مفيش علاج للامراض، مفيش علاج ادوات تخييط جرح. ما كانش الكلام والاطفال بقى لا كفايه بقى الاطفال اللي بتتولد، كل طفل مولود محتاج رعايه معينه، ما كانتش الكلام ده موجود، فكان الاطفال كلها معظمها بتموت. فعشان كده التكاثر. وزي ما انا قلت لحضراتكم ان الانسان كان زمان متطور، كان ذكي، قدر ان هو يرسم. بصوا دي الرسومات اللي كانت موجوده في الكهوف. اتفرج، يعني كان بيقول لك انا كنت بركب حصان، كان بيقول لك انا كنت بصطاد الفيل الماموس. بص حتى الرسم بتاعه مش مظبوط، ولكن كان رسم معبر عن طريقه حياته. ومن قديم الازل احنا بندور على حاجه نعبدها. من اول ما اتخلق الانسان زي ما انا وريتكم دلوقتي، مره يعمل شمس، مره يعمل صوره المراه ويعبدها، عايز يدور على اي حاجه كبيره يعبدها وخلاص. تمام؟ ده حاجه جواه لحد النهارده. حتى الانسان اللي مش مؤمن باي حاجه بيدور على حاجه يعبدها، حاجه يؤمن بيها. يعني لو شفنا مثلا الهنود اهو بيعبدوا النهر. في البوذا مش بيعبدوه، ولكن يعني هو البوذا بتاعهم ان هو الراجل قال حاجات معينه في الكتاب بتاعه، حاجات كويسه للحياه. في الصين بيعبدوا حاجه تانية. اليهود عبادات، المسيحيين عبادات، الاسلام عبادات. فالانسان اتخلق علشان يعبد حاجه. يمكن هل دي الايه في القران وما خلقت الجنس والانس وما خلقت الانس والجن الا ليعبدون؟ هم عشان الا ليعبدوني. فعشان كده كان الانسان بيحاول يفكر باي شكل كان على حاجه يعبدها. وده منظر للطور. بص حجم الطور وحجمي انا كمان. ده كان الانسان القديم بيصطاده. بصوا
وادي الخيمة البسيطة اللي كان بيسكن فيها الانسان القديم. كان طبعا كل الادوات حجر، صخر، يقعد يسلخ المعزة او الغزالة اللي اصطادها. تمام. حتى المرأة نفسها هي نفس شغل الراجل، نفس شغل المرأة. بصوا، بتساعد الراجل في نفس تصطاد معاه وتسلخ معاه وكل حاجة مع بعض. حياة مشتركة، حياة مشتركة. ليه حياة مشتركة؟ عشان الحياة كانت قاسية. يعني كل ما الحياة قاسية كل ما الاتنين يقربوا من بعض ويساعدوا بعض علشان يعيشوا عيشة أفضل. وده اللي أنا بقوله لغاية النهاردة. ما ينفعش راجل يتجوز واحدة ويقول دي تقعد في البيت وأنا أنزل أشتغل. مفيش حاجة اسمها كده في الطبيعة اللي ربنا خلقنا بيها. ما فيهاش حاجة اسمها كده. الاتنين بيشتغلوا نفس الشغل، الاتنين بيجتهدوا نفس الاجتهاد، الاتنين بيراعوا أولادهم، الاتنين. أمال اسمه شريك حياة ازاي؟ وادي حضرات اشكال ادوات الصيد. بصوا حتى لما كان بيصطاد السمك، بصوا الصناره كانت عامله ازاي. شايفين الصناره عامله ازاي؟ وكان بيستخدم العظام في تصنيع الرمح بتاعه. بصوا ادي العظم يقعد ينشره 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 لغايه ما يبقى المنظر ده او بالمنظر ده او بالمنظر ده. وادي الصخر ده موجود في كل مكان. الصخر البركاني بصوا موجود في كل مكان. الحافه دي بتبقى حاميه زي الموس. بصوا حاميه زي الموس، يعني احمى من السكينه، احمى من السكينه. الناس لو انت محتاج، لان طول ما الانسان في احتياج، طول ما الانسان هيتطور يتطور. حضرات زي ما انا وريتكم في الاول ان كل ما الانسان تطور كل ما المخ بتاعه كبر. هو عدد خلايا المخ ثابت، سواء بقى تطورت ما تطورتش، هو عدد خلايا المخ ثابت. انما كل ما تستخدم الوصلات العصبيه، كل ما الحجم الوصلات العصبيه بتزيد، يحصل فيه سلوك زياده، بتترابط في مخك، تتكون سلوك اكتر. اسمها الناحيات العصبيه. فزي ما انا قلت لك، الانسان القديم كان حجم الجمجمه بتاعته صغير، كبرت اكتر. وده مخ الهومو سابيان اللي هو مخنا احنا دلوقتي. الفين بقى المخيخ الصغنن اللي تحت ده اللي انا وريته لكم دلوقتي ده، هو ده العقل البدائي. يعني ايه العقل البدائي؟ يعني زمان كان العقل البدائي ده كبير، الفصين الحتتين اللي تحت المخ دول. العقل البدائي ده كان زمان كبير، لان كانت استخدام الغرائز، الصيد، السيطرة، العدوانية، التكاثر، الخلفة، الاستراتيجيات، الكلام ده كله كان محتاج عقل بدائي يساعد الانسان على البقاء على الحياة. وده العقل اللي ربنا اداهله بدون علم. يعني العقل ده بيشتغل اوتوماتيك، مبرمج برمجة الهية، خلاص ما فيهوش تعليم. ده بيبان في الناس اللي هم غير متعلمين او الناس اللي هم في بيئة طبيعية يعني. وبيبان كمان حتى في الشباب اللي هو يعني الشباب اللي هو مش متعلم وبيحب يسيطر والكلام ده، هتلاقي نفسه ما بيفكرش كويس، ولكن بيستخدم غرايزه اكتر. عشان كده ده بيمثل الحيوان المفكر. خلاص، كل الناس عندها 100 مليون خلية في مخها، وكل الناس عندها المخيخ الصغير اللي ورا. المخيخ الصغير اللي ورا ده اهو، شايفينه؟ يا رب تكونوا شايفينه. اللي تحت المخ ده شايفينه؟ حتتين الفصين الصغننين دول تحت اللي مربوطين بالنخاع الشوكي، هو ده العقل البدائي. انت كإنسان متطور
اوقات في تصرفات بدائيه بتعملها، يعني مثلا التكاثر ده شيء اساسي في حياه الراجل. بالنسبه حمايه الطفل بالنسبه للمراه ده شيء اشرس. المراه بدل ما كانت دلوعه تيجي طفل وطول ما هو طفل، حمايه الطفل بالنسبه للمراه شيء عفوا شيء بديهي طبيعي.